ربنا ما يقطع لنا عادة، وهي ان احنا دايما يوم الجمعة بإذن الله تعالى ان شاء الله دائما هيكون عندنا الفقرة الدينية كل يوم جمعة. حضراتكم اكيد عارفين انه ربنا سبحانه وتعالى بيحاسبنا على نيتنا، النية الخالصة من جوه الانسان في تعامله مع البشر وتعامله مع ربنا سبحانه وتعالى وطاعة ربنا سبحانه وتعالى. حضراتكم كلمة الإيمان والإسلام، الإسلام والإيمان، إيه الفرق ما بينهم؟ وإيه معناهم الحقيقي؟ ده الدور اللي بيقوم بيه برنامج نهارك سعيد والإعلام، إن احنا نفهم أكتر ونوعي أكتر، وخصوصا في ظل الكثير من التحديات الخاصة اللي بتواجه ديننا والمسلمين وكل الكتب السماوية في جميع أنحاء العالم. نفهم أكتر ديننا. ضيفي اللي بينورني في الاستوديو الداعية الإسلامي الدكتور وليد مطر. صباح الخير يا فندم. صباح الخير. ازي حضرتك؟ إن شاء الله تكون بخير يا فندم. الحمد لله. طب الحمد لله. دكتور، نخش على طول في الموضوع ونتكلم، يعني إيه إسلام؟ يعني إيه إيمان؟ وإيه الفرق ما بينهم؟ الحمد لله القائم على كل نفس بما كسبت، والقيوم في كل حيث ومعنى، علم فقدر وقدر فهدى وأحاط بكل شيء علما، وهو القائل والله من ورائهم محيط. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله. ولابد أن نبعث بالتحية أولا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا اليوم، يوم الجمعة، في غرفته الشريفة، فنقول له السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا ابن عبد الله، يا من علمتنا الإسلام وصحيح الإيمان، يا من أوصلتنا إلى الرحمن. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عدد خلقك وزنة عرشك ورضاء نفسك ومداد كلماتك. تمام فندم. الإسلام جاء من دين الله سبحانه وتعالى، ومن اسم الله عز وجل السلام. اسم الله السلام، اختار الله عز وجل اسم الإسلام من اسم الله عز وجل السلام. لأن السلام بالبديهة هو الشيء الذي يوحي بالأمان ويوحي بالمحبة ويوحي بالاحترام. والله سبحانه وتعالى حينما سمى نفسه السلام عرفه العلماء بكثير من التعريفات، فمنهم من قال بأنه من ساد له ملكه، ومنهم من قال بأنه له السلام ومنه السلام وإليه يعود السلام. لذلك الله سبحانه وتعالى جعل الدين الإسلامي دين سلام، دين محبة، دين مودة، وطلب من المسلم أن يكون كذلك. إذن لابد للإنسان أن يكون مسلما حقا، بأن يطبق كل شيء أمره الله عز وجل به، والله سبحانه وتعالى لم يأمر إلا بخير. وإذا كان العلماء قد وضحوا اسم السلام، فأقول وأنا الفقير إلى الله سبحانه وتعالى بأن السلام المتعارف عليه بيننا جميعا، إنسان سلم على فلان أو فلان سلم على فلان، إذن صافحه. إذن السلام اسمه المصافح أو المصافحة، والمسلم هو الذي يصافح الله سبحانه وتعالى بما أحبه الله عز وجل، وبما شرعه الله عز وجل، وبما أمره به رسول الله صلى الله عليه وسلم. لذلك سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام يعني حب يعرفنا حاجة، وبيقول إذا كنت عاوز تعرف إن فلان ده مسلم ولا مش مسلم، فوضع له شرطان أساسيان في هذا الموضوع. قال المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. يعني حضرتك إذا كنت عاوز تعرف فلان دوت يمشي أو يسير على نهج الإسلام الحق، فشوفه إذا كان بيأذي حد بإيديه أو بيأذي حد بلسانه أو بيسب حد أو بيشتم حد أو بيتهجم على حد بغير حق، فاعلم بأنه ليس بمسلم. ولكنه إذا كان يسير على نهج الاحترام والأمن والأمان، فاعلم بأنه يسير على نهج الله ونهج رسول الله صلى الله عليه وسلم. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، يعني لا يؤذي ولا يسب ولا يشتم ولا يفعل أي شيء يؤذي به الآخرين. والمعنى الثاني؟ والمعنى الثاني بأن المسلم هو المصافح لله سبحانه وتعالى. بمعنى إيه المصافح لله سبحانه وتعالى؟ الله عز وجل يقول
في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، صحيح. ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. صحيح. طيب الله سبحانه وتعالى يبسط يده، يعني إيه؟ الله له يد؟ نعم له يد، ولكن ليس لنا أن نفكر في كيفية هذه اليد أو في شكل هذه اليد، لأن الله سبحانه وتعالى ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. صحيح. إذن الله عز وجل إذا كان يبسط يده بالليل وبالنهار ليتوب مسيء الليل أو يتوب مسيء النهار، إذن العبد أيضا يبسط يده لله سبحانه وتعالى. إحنا لما بنيجي ندعي بنرفع إيدينا. صحيح. فما بنرفع إيدينا ليه؟ نحن نصافح الله سبحانه وتعالى بالاستغفار، والله عز وجل يصافحنا بالمغفرة. نحن نصافح الله سبحانه وتعالى بالافتقار إليه، والله عز وجل يصافحنا بالغنى. نحن نصافح الله سبحانه وتعالى بالذل والانكسار، والله عز وجل يصافحنا بالعزة وبالقوة. إذن هناك اتصال بين العبد المسلم صحيح. وبين السلام وهو الله سبحانه وتعالى. عظيم عظيم. لذلك الله عز وجل لما يعني جه أمر الرسول صلى الله عليه وسلم لما دخل مكة، قال له إيه لكفار قريش؟ قال له اقتلهم، ما حصلش. نعم. قال له عذبهم، ما حصلش. قال له اعمل فيهم زي ما عملوا فيك، ما حصلش. لكنه قال له إيه؟ فاصفح عنهم وقل سلام. نعم. فاصفح عنهم وقل سلام. نعم. إذن هناك صفح نعم. ومصافحة، نعم. وهناك سلام، أي أمد يدي لك بالمحبة وبالأمن وبالأمان لنعيش سويا في مجتمع يسوده الحب والوئام والتسالم بين الناس جميعا. تمام يا دكتور. دكتور حضرتك كل الاحترام اللي حضرتك بتتكلم عنه، وطبعا اللي قاله يعني الرسول عليه الصلاة والسلام في تفسير هذه الكلمة السلام، ولكن ما نقدرش ننسى حضرتك اللي ذكر في القرآن. نعم. كويس. انه ان المسلم هو من اسلم وجهه لله، واسلم وجهه لله ده طبعا ليه علاقة بنيته هو مع ربنا. نعم. فدي برضو لازم نذكرها بما احنا بنتكلم عن الإسلام، فهو برضو ذكر في القرآن الكريم من أسلم وجهه لله. وحضرتك تفسرها لي أكتر. يعني هو طبعا احنا لما قلنا حديث الرسول صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، لماذا؟ لأنه فوض أمره ده كله في الأحاديث لله. النبوية. نعم. إنما في القرآن أنا بتكلم في القرآن الكريم اللي هو اللي لن يحرف، وربنا حافظه نعم. إلى يوم القيامة. إن ربنا سبحانه وتعالى بيتكلم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وقال إنني من المسلمين. نعم. يعني إيه؟ لا أنا بتكلم حضرتك على الجزئية دي، إن أنا أسلمت وجهي لله. الكلمة دي معناها إيه اللي ذكرت في القرآن؟ أسلمت وجهي لله، أي فوضت الأمر كله لله. عظيم. نعم. عظيم. سلمت كل شيء لله سبحانه وتعالى. عظيم. توكلت على الله حسن التوكل. نعم. وفعلت كل ما أمرني الله عز وجل به، وجعلت كل أموري مفوضة لله سبحانه وتعالى. عظيم. لأنه هو الرازق وهو القادر وهو المحيط وهو العالم بكل شيء وهو الذي يعلم عني كل شيء، فأنا فوضت الأمر إليه في كل شيء. والله سبحانه وتعالى أخذ مقابل هذا التفويض بأن الله سبحانه وتعالى سلمني من كل شيء لما سلمت نفسي لله سبحانه وتعالى. عظيم. نعم. عظيم. لأن الله عز وجل حينما قال في القرآن الكريم إن الدين عند الله الإسلام، أي إن الدين عند الله سبحانه وتعالى واحد، وهو الأمن والأمان الذي يشع في جميع بقاع الأرض ولجميع الخلق. وده اللي بيطلبه منا ربنا سبحانه وتعالى في كل الأديان السماوية على فكرة، مش بس نعم. في الإسلام، يعني الدين الإسلامي، يعني انك انت لازم طول الوقت تسلم أمرك لله. نعم. لأن تسليم الأمر لله سبحانه وتعالى يجعل الإنسان يعيش دائما في أمن وفي قوة وفي عزة وفي منعة وفي تمام. رفعة تمام. من عند الله سبحانه وتعالى. تمام. لكن هنا أسلمت وجهي لله. عظيم. هل الوجه المقصود به هذا الوجه أم المقصود به وجه آخر؟ نعم. الوجه الذي يرضاه الله سبحانه وتعالى هو القلب الذي تمام. فيه النية. صحيح. والنية لابد أن تكون خالصة لله سبحانه وتعالى في جميع الأعمال. صحيح. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال إنما الأعمال بالنيات ولكل امرئ ما نوى. ولكل امرئ ما نوى. تمام. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. نعم. ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. صحيح. ليس هذا معناه بأن الإنسان لا يهاجر من أجل دنيا. نعم. ولا يهاجر من أجل أن يتزوج امرأة. صحيح. لا، كله لله سبحانه وتعالى. نعم. ولكن لابد أن يكون الزواج وتكون الهجرة إلى المال أو إلى الدنيا
خالصة لوجه الله سبحانه وتعالى، يعني نعم. يبتغي فيها الحلال صحيح. ويبتغي فيها النية السليمة. لذلك صحيح. قال صلى الله عليه ولا يؤذي وسلم، الآخرين. نعم، صحيح. لذلك قال صلى الله عليه وسلم: ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، عظيم. وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. صحيح. عشان كده دايما بنقول انه ربنا هيحاسبنا على نيتنا اكتر. نعم. نيتنا طبعا الفعل طبعا، لكن نيتي انا دي انا الحاجه الوحيده اللي ما بيني وما بين ربنا ومحدش مطلع عليها لاي انسان، صح؟ طبعا هذه النية محلها القلب. نعم. لكن فين القلب؟ نعم. هل هو القلب الذي يضخ الدم من البطين الأيسر إلى البطين لا، ما احنا الأيمن؟ يعني مش لا. بنبسط كده هو قوي. هي شيء نيه الانسان اللي عمل الخير قدام لربنا ودايما شايف ربنا. لا، القلب هو شيء نوراني لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى، يتصل بين العبد وبين الله عز وجل. عظيم. لا يعلم مكانه إلا الله، زي نعم. الروح، ويسألونك عن الروح، قل الروح من أمر ربي وما صحيح. أوتيتم من العلم إلا قليلا. نعم. هذا القلب هو الذي فيه نور من عند الله سبحانه وتعالى. عظيم. إذا تدبر الإنسان معنى أنه مسلم، وإذا تدبر قرآن الله سبحانه وتعالى، وإذا عاش بسلام بين الخلق، تمام. وتوجه إلى الله وأسلم وجهه لله سبحانه وتعالى، فإن الله سبحانه وتعالى يلقي عليه السلام في قلبه، فيقول: سلام قولا من رب رحيم. فيسكن في قلب أو يسكن في قلب المؤمن: ما وسعني أرضي ولا سمائي، ولكن وسعني قلب عبدي المؤمن. دكتور، اتكلمنا عن الاسلام، خلينا نتكلم عن كلمه بقى الايمان اكثر ومعناها اكثر. علشان نتكلم على الإيمان يبقى معلش هنرجع سنة لورا كده ونذكر أركان الإسلام اللي ربنا سبحانه وتعالى بلغها للرسول والرسول بلغها لنا. اتفضل. أركان الإسلام: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. دي أركان الإسلام. صحيح. أركان الإيمان: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وبالقدر خيره وشره، وبأن الموت حق، وأن القبر حق، وأن الجنة حق، وأن النار حق. صحيح. دي أركان الإيمان. لكن الإنسان حينما يتحول من مسلم إلى مؤمن، لأن طبعا كل مؤمن يطلق عليه مسلم، لكن ليس كل مسلم بالضرورة أن ينال درجة الإيمان. هنا لازم نفسر أو لازم نأصل يعني إيه كلمة مؤمن. اتفضل. المؤمن هو الذي يؤمن نفسه بأركان الإسلام من عذاب الله سبحانه وتعالى. كويس قوي. يعني الإنسان دايما لما بيكون بيقيم الصلاة ويؤتي الزكاة ويصوم رمضان ويحج إلى بيت الله إن استطاع، ويحافظ محافظة دائمة على الصلاة، فإنه بذلك يؤمن نفسه من عذاب الله في الدنيا وفي الآخرة، فيسمى مؤمن. لذلك الله سبحانه وتعالى قال في قرآن الكريم: قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. لأن الله سبحانه وتعالى لا يحب من العبد أن يقول بأنه مؤمن، لكن يقول بأنه مسلم. إزاي؟ ما هو برضو ربنا اللي في القرآن الكريم قال لنا: لا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. نعم. يعني الإنسان ما ينفعش يقول على نفسه والله أنا مؤمن، أنا راجل كامل الإيمان. لا، ما ينفعش. الإنسان يقول أنا مسلم إنما الإيمان الله عز وجل هو الذي يشهد لك بهذا الإيمان. يبقى المؤمن هو الذي يؤمن نفسه من عذاب الله في الدنيا وفي الآخرة بأركان الإسلام التي حققها والتي أمرنا الله عز وجل بها وبلغنا بها رسول الله صلى الله عليه وسلم. طيب إزاي الإنسان يحاول يوصل من درجة مسلم إلى درجة مؤمن؟ يعني دي درجة ودي درجة، لأن ربنا في القرآن الكريم ذكر لنا 10 درجات للارتقاء إليه سبحانه وتعالى. كويس. في سورة الأحزاب قال الله سبحانه وتعالى: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. يبقى أول درجتين: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. عشان الإنسان يوصل من درجة الإسلام لدرجة الإيمان في بينهم وبين بحر، أستاذنا العزيز، في بحر بينهم وبين بعض، في بحر. هذا البحر اسمه بحر المجاهدة. إن الإنسان هتقابله فتن في الدنيا، هتقابله أهواء في الدنيا،
هتقابله مشاكل كتير قوي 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 ربنا بيختبره بيها. فلازم الإنسان دوت يكون على تقوى من الله سبحانه وتعالى حتى يرى هذه الفتن فيعرض عنها ويظل يتقي الله سبحانه وتعالى دون أن يدري يجد نفسه على مرسى الإيمان فيؤمن نفسه من عذاب الله سبحانه وتعالى. كويس. بمعنى إيه؟ بمعنى إن إحنا عايشين في الدنيا وربنا قال لقد خلقنا الإنسان في كبد، يعني في تعب وفي مشقة إلى يوم القيامة. صحيح. إحنا حياتنا كلها مش فرح وسرور. نعم. فيها ابتلاءات، صحيح. فيها فتن، فيها مشاكل، فيها أمور لازم نتوجه فيها إلى الله سبحانه وتعالى. فالإنسان المؤمن هو اللي دايما بيتقي الله سبحانه وتعالى. يعني تجده لا يسب أحد، لا يشتم أحد، لا يعتدي على أحد، برا بوالديه، إذا اشتغل أو دخل في عمله أتقن هذا العمل، أكل حلالا، شرب حلالا، طعم حلالا، رب أولاده تربية سليمة، عامل أهله معاملة حسنة، عامل جيرانه، أدى حقه تجاه المجتمع، تجاه بلده، تجاه وطنه. يعني اتقى الله سبحانه وتعالى. بدون قطع كلامك، أنا من اللي أنا فهمته من حضرتك لحد دلوقتي إن إحنا الإسلام ليه علاقة بربنا سبحانه وتعالى أكثر، والإيمان ليه علاقة بالدنيا وما يحافظ عليه المسلم أو المؤمن من ابتلاءات، وإن هو يواجه الابتلاء بذكر الله، وإن هو يتقرب إلى الله ربنا سبحانه وتعالى أكثر وأكثر. يعني لا، هما الاثنين ليهم علاقة ببعض، لكن بالله سبحانه وتعالى. لأن أساس، ولكن أكثر كلمة أساس الإيمان إن إحنا الحياة الدنيوية أكثر. ما هو حضرتك دلوقتي ربنا لما جه في القرآن وقال إني جاعل في الأرض خليفة. كويس. ليه الخلافة في الأرض؟ يعني خلافة ربنا لآدم في الأرض ليه؟ عشان ينشر فيها الأمن والأمان والسلام. عظيم. لأن طبعا حتى الملائكة لما جم كلموا ربنا سبحانه وتعالى قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. إذا الله عز وجل أنزل آدم إلى الأرض لعدم سفك الدماء ونشر السلام في الأرض ونشر المحبة في الأرض. تمام. يبقى آدم علشان يعمل المحبة وينشر السلام في الأرض لابد أن يكون متصلا بالله سبحانه وتعالى فيما أمره الله عز وجل به. كويس. إحنا بنقول إن خلاص ربنا أعطانا أركان الإسلام وقال لنا هي دي أركان الإسلام اللي تمشوا عليها. كويس. ومن فعلها كان مسلما خالصا لله سبحانه وتعالى. طب أنا عاوز أحافظ على هذه الأركان، يبقى لازم أأمن نفسي تأمين كامل بهذه الأركان. بالزبط. بإيه؟ بإني ما أعملش الحاجة اللي تغضب ربنا سبحانه وتعالى. بالزبط. بالزبط. يبقى أتقي الله. نعم. أتقي الله بمعنى في كل إيه؟ شيء. في كل شيء. يعني حتى سيدنا علي لما جم بيكلموه بيقولوا له يعني إيه هي التقوى؟ قال الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والرضا بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. صحيح. يعني ده سيدنا علي. وقد وجدنا تعريفا بفضل الله سبحانه وتعالى ونحن الفقراء إلى الله بأن التقوى بمفهومها البسيط هو الاقتراب من أوامر الرحمن والابتعاد عن أوامر الشيطان. صحيح. يبقى هنا لازم عشان نقول إن كله متصل بالله سبحانه وتعالى إيه هي أوامر الشيطان وإيه هي أوامر الرحمن، هنجدها كلها في آية واحدة في القرآن الكريم. اتفضل. الله سبحانه وتعالى وضع هذه الآية دستورا لمراد الله عز وجل. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. طيب الشيطان بيأمرك بإيه تاني؟ الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. طب ربنا والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يبقى إحنا علشان خاطر نبسط للناس الأمور نقول لهم يا جماعة الإسلام دين المصافحة والصفح. نعم. فاصفح عنهم وكل سلام. نعم. الإسلام ليس دين الهجوم أو السب أو الشتم أو الاعتداء على الآخرين. صحيح. أو أنه يعتدي على الكبير والصغير أو على أي شيء. نعم. لكن الإسلام هو دين الأمن والأمان والمصافحة. المؤمن هو الذي يؤمن نفسه بهذا السلام وبهذا الإسلام من عذاب الله يوم القيامة. عشان تأمن نفسك يبقى لازم تتقي الله سبحانه وتعالى. ومن يتقي الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. تمام. وهنا الرزق واسع، كل شيء، صحة، زوجة، مال، أولاد، وطن، كل شيء الله سبحانه وتعالى يعطيه للإنسان
طالما أنه يخشى الله عز وجل ويخاف الله سبحانه وتعالى. مش معنى أن أنا أخاف ربنا أن أنا أفضل دايما قافل على نفسي وزعلان ومتزمت، لا ده ربنا مش راضي عني، لا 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 لا. الله سبحانه وتعالى أعطاك كل شيء بشرط أن تكون في نطاق أو يكون في نطاق الحلال. افعل ما شئت، ولكن الشيء الذي يرضى الله عز وجل عنه حتى تؤمن نفسك من عذاب الله يوم القيامة. أنا هأضيف برضو يعني اتفضل. معلش يعني اتفضل. بعد إذن حضرتك لا طبعا. لا لا اتفضل طبعا. اللي ذكر في القرآن هو الإسلام، برضو من ضمن المعاني الجميلة اللي حضرتك قلتها واللي قالها الرسول عليه الصلاة والسلام، هو المسلم اللي أسلم وجهه لله. برضو صح ولا أنا غلطان برضو؟ طب أنا هقول لحضرتك على حاجة. يعني أنا قصدي بزود في الكلام نعم. العظيم اللي أنت بتقوله. احنا اتكلمنا فيها قلنا أسلم نفسه لا لله. يعني دي في القرآن، يعني متهيالي أنا مش فاكر الآية بصراحة، لو حضرتك تفكرني بيها بعد إذنك طبعا لو قدرت. ما احنا قلنا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وقال إنني من المسلمين. نعم. الإسلام هو أن تسلم نفسك لله وأن تستقيم لله سبحانه وتعالى. الاستقامة لله عز وجل، هذا هو تسليم الوجه لله سبحانه وتعالى. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا أي اعتدلوا إن الله يأمر بالعدل والإحسان. ما لهم دول؟ إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة أي بركات الله سبحانه وتعالى في الدنيا وفي الآخرة. إذن الإسلام كإسلام هو دين الصفح، دين العفو، دين المحبة طبعا. دين الوئام طبعا. دين عدم السب، عدم الشتم، عدم انتهاك الحقوق. الإسلام هو الدين البسيط السهل اليسير الذي كان يسير عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والسلف الصالح. وعدم التعدي على حقوق الغير. نعم. وعدم التعدي على حقوق الدول طبعا. وعدم التعدي على حقوق الجار. ما هو الرسول صلى الله عليه وعدم وسلم التعدي على بلغنا وعدم التعدي على الأديان السماوية الأخرى. الرسول صلى الله عليه وسلم بلغنا في حديث ما معناه من آذى لي ذميا فقد آذاني. تمام. وإذا الرسول صلى الله عليه وسلم يبلغنا بأننا لابد أن نكون مستقيمين معتدلين لله سبحانه وتعالى، لأنه كما بلغنا الرسول صلى الله عليه وسلم وكما قلنا في الحديث الذي تحدثنا به في بادئ الأمر، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. نعم. يده دي بقى خد منها كل شيء. نعم. الاعتداء بالإيد بقى يعني بأي شيء، بكتابات، بسلاح، بضرب، بسب، بأي حاجة، بكل الأساليب نعم. اللي أكيد ربنا سبحانه وتعالى ممكن يحاسبنا عليها. طبعا. وإشحال بقى بالقتل. القتل الله إنك سبحانه تتعدى وتعالى على الآخر بالقتل. طيب أنا هقول لحضرتك يعني ربنا سبحانه وتعالى لما وضع لنا في سورة الأنعام وضع لنا شروط ووضع لنا مواثيق. نعم. لمن أراد أن يحصل على الصراط المستقيم. صحيح. يعني إحنا دايما بنقف يا ونصلي رب ونقول كلنا نقدر نوصل لها. نعم. نقول يا رب اهدنا الصراط المستقيم. دايما بنصلي بنقول اهدنا الصراط المستقيم. طب ما هو ربنا سبحانه وتعالى أعطانا هذا الصراط وكيفية الوصول إلى هذا الصراط في سورة الأنعام. نعم. في الآية 151 152 153 قال إيه؟ قال الرسول صلى الله عليه وسلم قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم. نعم. ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم. نعم. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. نعم. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. صحيح. إذن الله سبحانه وتعالى حرم علينا قتل النفس. صحيح. إلا بالحق. نعم. بالحق يعني في قصاص عادل يقوم به ولي الأمر اللي هو القاضي. إذا قتل إنسان فالقاضي هو الذي يحكم. هذا هو الحق برضو. والحق أيضا نعم. أنه من اعتدى عليك في بلدك صحيح. أو في دارك أو في كذا وجاء إليك معتديا عظيم. فلك أن تقتله أو تدافع عن نفسك. صحيح. لكن بغير حق نعم. دي ليها أنواع كتير. قتل النفس بغير حق يعني قتله معنويا، قتله نعم. ماديا، صحيح. قتله جسمانيا. الله سبحانه وتعالى حرم كل هذه الأنواع من القتل. إذن المسلم من أسلم وجهه لله أي من فوض أمره لله واتبع ما أمره الله عز وجل به عظيم. وقضى بقضاء الله سبحانه الله وتعالى. أكبر.
نعم. فضيلة الشيخ نورتنا، وبس انا يعني بقى طمعان والساده المشاهدين طمعانين طبعا بان احنا قبل ما نختم مع حضرتك ونختم كمان اليوم النهارده، هستأذنك ان احنا ممكن لو امكن ندعو دعاء كده ان مصر ان شاء الله، مش المصري بقى، الكره الارضيه كله بقى إن شاء الله تسلم بإذن ان الله شاء الله من تعالى. هذا الوباء اللي ربنا سبحانه وتعالى ابتلانا به. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عدد ما في الأرض والسماء. امين. وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع الملائكة والرسل والأنبياء. وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سائر العلماء والأولياء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد واجعل كل الناس سعداء. وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وارزقنا الغنى واجعلنا من الأغنياء. وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد واجعلنا وذرياتنا من العلماء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ولا تجعلنا من الجهلاء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد واجعل مصر يا أرحم الراحمين سخاء رخاء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وألف بين قلوب أهل مصر جميعا والناس أجمعين يا رب العرش العظيم. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وذهاب همنا وجلاء أحزاننا. اللهم ارزقنا بالقرآن رزقا واسعا، وارزقنا من القرآن رزقا واسعا، وارزقنا في القرآن رزقا واسعا. اللهم إنا نسألك لبلادنا يا أرحم الراحمين الغنى والسعادة. اللهم إنا نسألك لها الرفعة يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك للقائمين عليها التوفيق يا رب العرش العظيم في جميع الأمور. اللهم إنا نسألك يا رب العرش العظيم أن تجعلنا في هذه الدنيا هادين مهتدين، وأن تجعلنا من النافعين، وأن تجعلنا من عبيدك المخلصين. اللهم إنا نسألك ربنا وإلهنا ومولانا يا أرحم الراحمين أن تسلمنا من كل سوء. اللهم سلمنا وسلم بلادنا من كل سوء. اللهم سلمنا وسلم بلادنا من كل سوء، واجعلنا يا أرحم الراحمين من الآمنين المؤتمنين يا رب العرش العظيم. اللهم إنا نسألك ميتة سوية، ونسألك مردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك أن تدخلنا الجنة بغير حساب. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلي اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. دكتور وليد مطر الداعية الإسلامي، شكرا لحضرتك ونورتنا وتشرفنا تاني قريب بإذن الله تعالى. شكرا يا فندم، الله يبارك في حضرتك. شكرا. ده كان يومنا النهارده في نهارك سعيد، وبكره يوم جديد وحياة جديدة، وإن شاء الله ربنا بإذن الله تعالى ابعد عننا هذا البلاء. ما تنسوش الكمامة، وحضراتكم نغسل ايدينا كويس بالصابون طول الوقت أو بالكحوليات، وفي نفس الوقت يبقى في تباعد ما بيننا وبين الآخر. السلام عليكم.